ما تقولي لي اول مرة بتجيبني عليه لهالمطعم وكثير حبيته. طيب على الاكل شو بدنا نعمل؟ شو انت نقي لي انت؟ اليوم انت نقي لي، كل مرة انا بنقي. سردين منيح؟ عم تحكي جد؟ بتعرف قد ايه طالع على بالي؟ عن جد عم تحكي؟ بعدني اليوم عم قول. خلص بنطلب يلا. ايه؟ ايه هلا بنطلب. حياتي اثنين. ايه okay. متر الواحد يشبع. يا قوادي. وينه؟ مات. شو هذا؟ شو عم بيعمل هيدا؟ يخرب بيته مثل السمكة بالاكواريوم. يا ماء يي هيدا هو. ليكي خلينا نقوم نفل، خلينا نقوم نفل. قومي قومي انت بشرفك ولو بشرفك. لو خلينا نقوم نروح. لو تعبت. طيب كل النهار قاعد عن جد جعت كثير، خلص شو بدنا فيه؟ تعا ايوه تعا تعا. ايه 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 الشمس قوية، تعا. شو بدك فيه انت اخر؟ ما في غيره؟ طب حياتي شو بنعمل؟ انت ما كثير تتسمسم يعني، ما شو بدك فيه؟ عمل حالك مش شايفه. ايه خلص انسى يا ماتر. ماتر شو؟ غير هديك. غير هديك، احكي معي لإلي. هي احلى. يحلى وبرك. لك عليك. لو خلص بقى. عندكم سردين؟ طب كيف هذا؟ كيف بدنا نتعاطى معه؟ طب خلص حياتي. في واحد بيعمل هيك بمطعم؟ خلص ما تعصب. روح جيب لنا اثنين سردين. طب خلص بقى. اثنين اثنين. يخرب بيتك وبيت بيتك. المهم ايه هلا نحن بعد الغداء بنروح وصل. هول اثنين سردين. شو هن ها؟ هول اثنين سردين ليك. يسردوا عليك. خالصين كمان. يسردوا عليك وعليهم ويخلصوا عليك وعليهم. عاملين لك اثنين سردين، سردين، سمك السردين، جايب لي اثنين سردين. ايش يابا؟ روح. ايش سائلين انت؟ مش معقول، مش معقول. شيء بيسم البدن. بيبقى الواحد جاي لياكل ببقطه اياه للاكل. معقول له؟ خلص حياتي انا ما بدي اكل، اطلب لي حلو. حلو انت دغري كمان ما بعد السردين حلو؟ ما بقى بدي سردين، سدلي نفسي. شو بدك؟ اطلب لي قشطليه. عندكم قشطليه؟ ايه. روح جيب لنا قشطليه. خلي الواحد. ليه مرخي هيك؟ ليه مرخي هيك؟ بقى واحد جاي جوعان. طب انا شو يعني انا شو بيضرب على قلبي لحتى لي اجي على هالمحل وهو فيه بقلبه؟ طيب شو عرفك ولك على طول وين ما بروح بيطلع لي. شو هيدا معلم؟ هاي قشطة وهي لي قشطة. هيك صارت؟ هيك طلعت معك هلا؟ يخرب شيلوا من خلقتي، شيلوا من خلقتي. قلت لك امشي شو بدي؟ قطر. قطر معلية؟ ايه. عم حطها هون، حطها هون. يا عمي خلينا نروح بقى. خلص حياتي خلص، لحقنا وجينا. بس عن جد انت مش معقول، شي مرة يا خيي، شي مرة بس فهمنا مثل الخلق. ايش سيء هذا اللي شاطر فيه. وطوق وطوق وطوق. ناكل معكرونة؟ انت كل معكرونة، ما بدي اكل. ما بدي؟ لا. جبت ليك؟ ليش مبرمج انت مبرمج هيك؟ زحلك شوي هيك نتفي حاطط وجهك بوجهي. عندكم معكرونة؟ ايه. ايه جبني على الوجه. ايه. مش بقلبها. ايه. جبني على الوجه. واحد؟ ما بدها هي. ايه ايه واحد. ليش خليت نفس انت لحدا ياكل؟ خرب بيتك. بنخلص من هون بنروح شو هذا يا خيي؟ طيب شو هذا؟ هاي معكرونة. هاي معكرونة؟ ايه. هاي انت اللي شايفها هيك معكرونة؟ انا ماني شايفها هيك معكرونة. ايه. شو هي؟ ايه قلنا لك جبني على الوجه. ايه معكرونة. طيب ايه. وين الجبنة على الوجه؟ وين الجبنة على الوجه؟ بدي افهم. الله لا يوفقك. لا لا ولا شو هي؟ جبنة على الوجه. عمى بقلبك عم بدي اقتله. لا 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 بدي حبيبي اقتله. تعال هون، حبيبي تعال. قرب لقلك، قرب.